التحديث الاخير ديال شركة ميتا اللي هضروا عليه بزاف ديال الناس. donc كيف ما شرحت لكم في الفيديو الاول اللي كان غير نظري، وهذه المرة غنديروه تطبيقي 100% ان شاء الله. خليكم معايا حتى الاخر، كملوا الفيديو باش تفهموا structure كيفاش كيخدم. غنوريو داكشي ان شاء الله التطبيقي. نشوفوا des exemples في ال ad library، نشوفوا الناس كيفاش كيخدموا les créatives ديالهم، الطريقة اللي كيخدموا بها، شنو هما الانواع ديال الصور اللي كيقدروا يخدموا بهم. وهذا الشيء غنجيبوه bien sûr من عند des brands اللي هما كبارين ومعروفين مثلا في السوق الاوروبي او لا في السوق الامريكي، الطريقة ديالهم كيفاش يقدروا يخدموا هما هذا الشيء هذا باش ناخذوا l'inspiration ديالنا ان شاء الله. ما تنساوش تفاعلوا معنا في هاد الفيديوهات اللي كنبارطاجي معكم، راه هادشي اللي تيشجعنا باش اننا نبارطاجيو بحال هذا المحتوى. غادي نقول واحد الحاجات اللي هما بساطين ان شاء الله. donc بالنسبة للاخوة اللي كيخليو لي les commentaires خاصة في يوتيوب، من الاحسن دوزوا الانستغرام وراه كندير ask question باش كنجاوب على الاسئلة ديال الناس، حيت صعيب باش نبقى نجاوب على les commentaires كاملين، كيكونوا اسئلة معاودين، راه تنبارطاجي المعلومة في ستوريا مع الجميع. donc اللي كان السؤال اللي خصني نبارطاجيه راه كنبارطاجيه مع كلشي وكنجاوب عليه بقدر الاستطاعة ديالي ان شاء الله. نخليكم معايا. وبالنسبة للناس اللي عندهم les brands، هاد النقطة باش ما ننساهاش، الناس اللي عندهم des brands كيخدموا les produits راسهم وعندهم quantité وبغاو يسكيليو ويديروا ارقام زوينة، مرحبا، غير يتواصلوا معايا. كنهضر على الناس اللي عندهم budget والناس اللي عندهم quantité من les produits، كنهضروا على des brands، ما كنهضروش على les produits. هاد ال brand هادي كيفاش خدامه، donc هنا كيفاش كيقدروا هما يخدموا بال UGC vidéo ديالهم، وناخذوا حتى فكرة على ال UGC vidéo ديالهم باش ديك الساعة غنحاولوا اننا نطبقوا هادشي هذا. donc هنا كيف ما كتشوفوا معايا هما كيفاش كيقدروا يخدموا بال update الجديدة ديال اندروميدا. غنلاحظوا عندنا واحد النوع ديال الفيديو اللي هما غيكونوا مختلفين. donc هنا كيف ما كتشوفوا معايا غنلقاو حتى صور اللي هما خدامين بهم. donc هما كيخدموا مع les influenceurs وكيطاغيوهم، كيديروا واحد ال collaboration باش ال ads ديالهم au même temps كيطلع، ولكن ماشي هاد القضية هذه ضرورية اننا خصنا نديروها. donc غير باش ناخذوا فكرة وصافي. donc حنايا مثلا هنا كيف ما كتشوفوا معايا عندنا ثلاثة الصور مختلفين. donc هنايا الصورة الاولانية كيف ما كتشوفوا معايا، الصورة الثانية كيف ما كتشوفوا معايا نشوفوها اكثر. donc هنايا غنجيو غنشوفوا التصويره الاولانية. donc كيف ما كتشوفوا معنا هنايا، شوف عاطينا واحد l'offre ديال كانوا 104 دولار، دابا رجعوا ب 76. donc هنايا عاوتاني كذلك هي نفس التصويره. donc كيف ما كتشوفوا معنا هنايا غنجيو غنشوفوا ال ads الثاني اللي هو فيه discount ديال 30%، يعني يقدر داك l'offre الاولاني مثلا هاد الثمن بشحال كان وهاد بشحال الثمن هبط، ما كتعطيش واحد النتيجة مزيانه، ولكن هاد discount ديال off ديال 30% تقدر تعطيهم result. علاش غتعطيهم result؟ غنشوفوا حنايا فوقاش طالقين ال ads ديالهم، مثلا نهار 27 في الشهر، donc حنايا 29، مده 3 ايام راهم مازالين في ال testing ديال هاد les créatives هادو. donc ما نقدروش نحكموا عليهم في 3 ايام واش كاين نتائج ولا ما كاينش. اللي نقدروا نحكموا عليهم هما اللي ضاربين واحد 7 ايام، 10 ايام وكيعطيو des results مزيانين. donc كيف ما كتشوفوا معايا، donc هنايا في هاد ال ad set هادي حاطين ثلاثة ديال les photos مختلفين. donc هنا الفكرة ديالنا انه عندنا التصاور اللي كنخدموهم كيكونوا مختلفين. donc كنجيو للفيديو، كما كتشوفوا معنا الفيديو اللي هو simple، يعني ماشي شي حاجة اللي كي présenter ال produit، ولكن غنجيو للفيديوهات هادو مثلا. Midlife doesn't mean slowing down, it means getting smarter. That means Armra colostrum. It's a bioactive whole food, physician founded, and it's been a هنا لاحظتوا معنا هما كيحترموا النظام اللي كتقول اندروميدا، اللي هو شوف عاطين des angles marketing مختلفين. بعد هنا في هذا ال ad set غنلاحظوا انهم كاين جوج تصاور مختلفين، هذا كيشرب ال produit، هنا يعطيك off، هنا خدامين مع واحد المراة لانه target ديال ال produit ديالهم للنساء والرجال. donc هنايا كيف ما كتشوف معايا، الا رجعنا شوفوا معايا اللقطة الاولانية كيفاش دايرة، شفتوا ال hook كيفاش داير. donc واحد السيدة بحال كدير اليوغا ولا كدير واحد الرياضة معينة وكتبين في جنبها ان ال produit، يعني هذا ال produit يقدر يعطيها الراحة، ان يعطيها واحد ال motivation باش تقدر تخدم، باش انها دير بزاف الحاجات. Midlife doesn't mean slowing down, it means getting smarter. That means Armra colostrum. It's a bio اللقطة باينه. donc غنجيو لهنايا الفيديو. As a driver, my training doesn't stop when I leave the track. That's why Armra Colostrum is part of my daily routine. Four scoops a day. واش فهمتوا الفكرة؟ راه ما بقاتش في انني نشد الفيديو ونقطعو ونحط سكريبت مثلا في الاخر ديال الفيديو نرجعو هو الوسط، ونشد الفيديو ونحط الوسط ديالو في القدام مثلا هو ال hook. ديك الطريقة اللي كنا كنخدموا بها حنايا من قبل، انه الفيديو كنقدروا نخرجوا به 10 ولا 5 الفيديوهات ولا 6 ولا 7 على حسب الطريقة اللي كتخدم بها نتايا. donc هادشي ما بقاش خدام. ميتا ولا طالبه منك واحد الابداع، même كتقول لك خدم بالتصاور، خدم بال carrousel، خدم بالفيديو. فيديو ما يكونش فيديو copier coller، يعني فيديو différent. يعني كيف ما كتشوفوا معايا ان ال produit كتهضر عليه واحد السيدة بطريقة مختلفة، كاين واحد السيد كيهضر على ال produit بطريقة مختلفة. donc ركزوا معايا مزيان باش تاخذوا غير فكرة. donc هنا ملي كنشوفوا حنايا، donc هنا كاين نتائج مزيانه. علاش نقولوا كاين نتائج؟ واخا ماشي واحد المدة اللي طويلة، غادي يبان لك العربون. ها هي deux ad sets، يعني الفيديو راه كيجيب نتائج مزيانين. donc هنايا كاين deux ad sets، هذا مختلف. 2 years ago, I wouldn't have dreamed of this day. I took my extensions out 2 days ago, and my natural hair is so long and so healthy, I kind of can't believe it. I swear, Armra Colostrum. واش فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم الشباب؟ انه شوف معايا، les créatives مختلفين، لا علاقة مع les créatives اللي كتشد كدير copier coller copier coller. هنا ميتا ولا طالبه منك الابداع، ما تجيش تصور ليا فيديو عادي وتحطو تسنى النتائج. هذه نقطة واضحه، ما نحتاجوش هنا، غير كنشرح لكم بعض الحوايج باش تفهموهم. donc هنا كيف ما كتشوف معايا الفيديو ها هو. donc السيدة كتهضر على ال produit بطريقة مختلفه، كاين السيدة كتهضر على ال produit بطريقة مختلفه. وهنا غير نرجعوا للنقطة انه واش كاين result، غنقول لك yes، انه كاين result. الا لاحظتوا معايا واخا 27 في الشهر. donc هنايا داروا له duplicate لانه كاين نتائج. وهنا الا رجعنا نفس الفيديو هذا ديال هاد السيدة هذه بداك ال hook اللي هضرنا عليه في الاول، donc راه نهار 25 اكتوبر. donc هنا كاين نتائج، ها هو ال duplicate. donc هنايا ال ads راه جابت ال result، نهار 25 طلقوه ونهار 27 بداو كيطيحوا ال sales، داروا له duplicate. غير باش نفهموا هذه النقطة هذه، حنا كناخذوا غير فكرة انه كيفاش خصنا نتعاملوا مع الاندروميدا، التحديث الاخير ديال شركة ميتا، les créatives الناس كيفاش كيخدموهم. donc هنا كيف ما كتشوفوا معايا، donc الا لاحظتوا انه هاد les créatives راهم جايبين des results، وشوف شحال من ad set او شحال من duplicate اللي دايرين الفيديو. donc راه كاين نتائج. donc هنا مثلا غنجيو لهاد ال ad set هادي. Keep my muscles feeling strong and give me the endurance I need for long race weekends. That's donc هنايا كيف ما كتشوف معايا 25 25، donc طالقين هنا كيف ما كتشوف معايا تصاور بواحد الطريقة مختلفه. donc هنايا ما غنرجعوا هنايا، donc هنايا landing page ديال ال produit. donc غنجيو لهنايا، انت شوف معايا، شوف la qualité، شوف الطريقة كيفاش كاتبين ال description ديال ال produit، كيفاش حاطينو، شنو غتستافد من ال produit. يعني ماشي نجي نقوت الالوان. لاحظتوا معايا l'orange مع الابيض، وال produit déjà ال packaging ديالو معدل في الكحل والابيض. donc كاين واحد التناسق ديال الالوان. وراه حتى مثلا ملي كنهضروا حنايا، ملي كنصايبوا واحد التصويره، كيجي واحد كيذكر لك كاع المميزات ديال ال produit وكاع المشاكل اللي كيحلهم في واحد ال post او واحد التصويره، كيكتب كيردها جريده. يعني ال AI ما غيفهمش مزيان. انا نفضل مثلا هنايا كتجي كتحط السمية ديال ال produit، مثلا نقولوا هنايا كتحط السمية ديال ال produit ولا اش كيصلح. علاش؟ automatiquement ال AI غيدير l'analyse ديك التصويره، غيسكانيها، غيعرف ال produit ديالك انت لمن كيصلح باش يوجهو، ماشي الناس اللي عندهم نيه شراء، الناس اللي باغية تشري هذا ال produit. حيت كاين فرق ما بين واحد ناوي وواحد باغي، يعني هنا كاين اختلاف. ما كتقول لك اسيدي انا عطيني les créatives ديالك، les créas يكونوا مزيانين وخليني انا ندير خدمتي، فهمتني؟ donc هاد النقطة خصنا تكون واضحة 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 بزاف. donc هنا كيف ما كتشوفوا معايا اختلاف في الصور. donc خصك تجرب بزاف ديال الصور، خصك تجرب بزاف ديال les angles marketing وتشوف اين هما اللي كيمشيو معاكم النتائج ديالهم. مثلا هذا غنشوفوا نهار 24 اكتوبر. donc هنايا هذا راه ناجح، راه duplicate. غير باش ناخذ واحد النقطة مزيانه ونفهموها. donc انا باش نعرف الاعلان ناجح، donc من نهار 24 اليوم حنا 29 في الشهر، donc هاد المدة كاملة donc طالقين هما الاشهار، donc راه كاين نتائج، ما كاينش شي واحد اللي غيسباندي الفلوس وما كاينش نتائج. donc غير باش نكونوا فاهمين على واحد القضية، نشوفوا ال créatif. ماشي اللي شي حاجة صعيبة، شي حاجة سهله، يعني حاطين راه عمرك تحقر ال créatif. انا نقول لكم غير واحد النقطة شباب، donc les créatifs ديالنا عمرنا نحقروهم. علاش ما عمرنا نحقروهم؟ حيت ال créatif اللي كتكون انت ناوي انه يجيب لك des résultats واعرين ويعطيك نتائج مزيانين ما كيجيبهمش، العكس. وكتلقى des créatifs اللي انت ما كنتيش مدخلهم في الحساب هما اللي كيجيبوا لك نتائج. donc هنايا كيف ما كتشوفوا معايا، donc مثلا في هاد ال ad set هادي، donc شوفوا معايا، donc هنايا عطينا واحد الفيديو، عطينا واحد l'image، عطينا واحد الفيديو، عطينا واحد l'image. donc هنايا راه الامور واضحة، ما محتاجش الانسان انه يبقى يدير duplicate نفس الفيديو ويبقى يعاود نفس الفيديوهات. راه كطلب منك انك تخدم بواحد ال qualité اللي واعرة ديال التصوير وانك تكون عندك واحد الابداع. donc هذه النقطة الاولانية. donc غنمشيو لواحد ال brand واحدة اخرى غنشوفوها. donc كيف ما كتشوفوا معايا، donc هنايا الطريقة اللي خدامين بها هما هي هذه كالتالي. donc لاحظوا معايا حاطين واحد ثلاثة ديال les créas. donc هنا كيف ما كتشوفوا معايا ديال التصاور ساهل. هذه هي الطريقة اللي بغيت نشرح لكم قبيلاتي. شوف معايا، donc هنايا دايرين duplicate انه راه كاين نتائج. شوف معايا the best hair. donc هاد ال produit هذا راه ساهل. شنو حطوا المعنى ديال ال produit وعلاش كيصلح هذا ال produit هذا. donc هنايا ملي كنشوفوا معنا انه ناجح. علاش ناجح؟ انهم دايرين له duplicate ثلاثة المرات ومطلوق نهار 28. donc 28 ما نقدروش نقول واش ناجح ولا ما ناجحش 100%، لانه كاين فرق ديال النهار، donc ماشي بزاف، واحد 16 ساعة باش نطلق هذا الاشهار هذا. donc غنزيدوها نهبطوا حنايا لتحت، لان هاد ال brand هادي بزاف الاشهارات طالقينهم 27، مازالين طالقين بزاف ديال الاشهارات. donc مثلا غنقولوا نهار 25، نهار 25 ها les créas ديالو. 40% of women will experience. هذه les créas الثانية. نشوفوا POV. I woke up looking like I got in a fight with my pillow. عفوا هذه ما عندها علاقة مع هذا ال brand هذه، donc غير داخله معاهم. donc غنمشيو لل créa الثالثة هي هذه. donc كيف ما كتشوفوا معنا غنجيو. Want thicker hair over 50? Try this. As I got older, my hormones changed. donc كيف ما شفتوا معايا، I wish someone would have told me this in my 40s. When we age, our hormones change. هنايا. Want thicker hair over 50? Try this. As I got older, my hormones changed, impacting my hair health. I noticed my hair was thinner, drier, and growing. لاحظتوا معايا كاين اختلاف، واخا نفس الشخص، نفس السيدة هي اللي مصوره الفيديو، ولكن راه كاين اختلاف بيناتهم، لا في طريقه الفيديو ولا في اللقطة باش كيبدا الفيديو. Donc هنايا دائما خصو يكون عندي واحد التنوع، ماشي بالضرورة يكون راجل ولا امراه. مثلا ما غنجيو Hot girl secret. I never. مثلا هنايا كاين فيديو مختلف على داك الشيء. هنا كيهضروا على تساقط الشعر، عندنا الصابون اللي كيصلاح والمشاكل اللي كيحل. Three things you should not be doing if you have thinning hair. السيدة غتكون غير بال AI، حيت ال AI لواحد الدرجة ما بقيناش كنفرقوا ما بين الصح وما بين الغلط. Donc هنايا غنشوفوا نهار 25 مادام مطلوق مده نقولوا 3 ايام 4 ايام، donc راه كاين نتائج. Donc هذه واحد النقطة اللي هي مهمة غير باش نفهموها. Donc غنمشيو للتطبيقي 100%. Donc كيف ما كتشوفوا معنا هنا غنجيو غنديروا create ال campaign ديالنا بهذا الشكل هذا. Donc انا من الاحسن كنسميها، كندير 29/10/2025 باش كنعرف التاريخ اللي طلقت فيه هاد ال campaign هادي. ما كندير حتى شي حاجة من غير هنايا. انا كنفضل نخدم بال ad set budget، نخدم بال ad set budget من الاحسن. انا كنفضل، وكل واحد خصو غير باش نقول لك انا كنفضل، انا راه واحد ال méthode مثلا نجحت معايا انا راه ماشي 100% غتنجح. مع budget كيتكونسوما في 10 دقائق مثلا، كاين اللي كيقول لك 70% كيتكونسوما في 3 ساعات، 4 ساعات. انا نشرح لك دابا ميتا ما بقاش كتخدم بالطريقة اللي كانت كتخدم بها شحال هذه. الطريقة ديال ميتا دابا شنو كتقول لك اسيدي؟ كتقول لك انا الناس داخلين social media بزاف، غنوجه داك الفيديو ديالك انت لواحد العدد كبير ديال الناس. Donc داك باش توصل لذاك العدد ديال الناس شكون اللي كيحكم فيه؟ كيحكم فيه ال créa ديالك. الا كانت ال créa ديالك واعرة راه غيجيوك بزاف ديال المبيعات. Donc ما كانت ال créa ديالك عيانه راه ما غيكونوش عندك المبيعات، وال budget ديالك غيتكونسوما 3 ساعات، 4 ساعات. علاش تقول لي وانا حطيت daily budget ديالي في النهار $10 خصها تكونسوميها في النهار؟ شنو الفرق مثلا ديال $10 وغتجيب 20 مبيعه في ساعة ديال المكانه؟ وشنو الفرق غتحط $10 وغتسنى 20 مبيعه في النهار كامل؟ Donc ما كاينش الفرق، هو انه انا باغي نوصل l'objectif ديالي في نفس النهار اولا في نفس الساعة، الطريقة اللي بغيت نوصل ليها. ما كانوش نتائج تكونسوما ال budget ديالك كامل وريتشيتي وصلتي لواحد العدد كبير ديال الناس، هنا راه عندك المشكل في ال créatif. ولا ما كانوش الناس كيدخلوا لل website ديالك، عرف ان ال créatif ديالك خصك تبدلها، والطريقة ديال الخدمة ديالك خصها تبدل، وتحاول تشوف توبتيميزي حتى في les landing pages ديالك. تشوف الا كان عندك واحد ال trafic وما كانوش المبيعات، حاول تقاد l'offre ديالك، تحاول تقاد ال copywriting، تحاول تقاد التصاور ديال ال produit ديالك باش منين يجوك les visiteurs landing page ديالك يشريو. Donc هنا كيف ما كتشوفوا معايا ما غنديروا حتى شي حاجة، ما غنحدوا audience، ما غنديروا حتى شي حاجة. Donc automatiquement غنمشيو حنايا غنختاروا la page ديالنا، ال compte ديال انستغرام اللي غنقدروا نخدموا عليه. مثلا غنبدل انايا ندير ايوب مثلا هذا. Donc كيف ما كتشوفوا معنا هنايا اش غنجي انايا هنايا في هاد ال ad set هادي غنخدم manuel. مثلا نخدم هنايا manuel، غنديروا لها بهذا الشكل هذا، غنحط غنتيليشارجي التصاور ديالي، غنحط ال website lien ديالو، غنجي هنا غنحط les créatifs ديالي، غنحط ال ad copy ولا ال primary text عفوا، وغنجي وغنحط مثلا ملي غتحط التصويره ديالك راه غيطلع لك ال primary text، وغتحط ال call to action ديالك، غتحط المسائل. اش غنجي هنايا غندير duplicate normalement in next post، نديرو normalement. Donc هنا ما غيديرش ليا duplicate. علاش؟ خصني نيديتي حيت هذا ال ad account ما عفوا حيت ال ad account ما فيش ال payment gateway، ما مسيطابي فيه حتى شي حاجة غير test، لانه ما يمكنش ليا نبين les ad accounts ديالي اللي فيهم ال data، فيهم بزاف الحاجات. Donc هنايا غنرجعوا غنقولوا سيدي درنا duplicate هنايا مثلا 3 ولا 4 المرات، normalement ما خصنيش نبين ال ad account هنايا، كندير original. Donc غنقولوا سيدي درنا وحده هنايا وعندنا الثانية هنايا. الثانية شنو كندير؟ مثلا كنجرب انني نخدم بال carrousel، مثلا نحيدوا ال manuel، غنجرب انني نخدم بال carrousel. ال carrousel غنتيليشارجي واحد العدد ديال التصاور، مثلا غنقولوا 7 ولا 5 ولا 6، غيكونوا فيهم des offres. Donc هنا في ال créa ولاو عندنا جوج. Donc في ال créa الثالثة ملي غندير duplicate المرة الثالثة، donc غنقولوا الاولى الثانية الثالثة. Donc هنا ولاو عندي 3 ديال les créas في هاد البلاصة هادي. Donc في ال créa الثالثة شنو غندير؟ غنجي سيدي غنخدم بالكاتالوج اللي هنا كيف ما كتشوفوا معايا، advantage catalog ads، غنديروا له بهذا الشكل هكا. Donc ما خصوش يبان حيت يقدر يطلع la page ديالي ويطلع les produits اللي كنخدم بهم. Donc غنكليكي هنايا وغنسيليكسيوني les produits اللي غنطلع لهم ال ads ديالي. هذه النقطة كيف ما قلنا الثالثة، غنجي انايا هنايا وغندير duplicate المرة الرابعة. Donc عندنا 4 ديال les créatives، 4 ديال les créatives. غنجي غنخدم single video هنايا كيف ما كتشوفوا معايا، غنديرو manuel بهذا الشكل هذا، وغنجي غنحط ال lien ديال landing page ديالي اللي غنطلق عليها الاشهار، وغنتيليشارجي les créas ديالي، وغيطلع لي ال primary text وال headline. غادي ننوع، نحط واحد ثلاثة ديال les primary text يكون كيذكروا السمية ديال ال produit باش نسهل على ال AI باش انه يفهمني ويعرف لمن غيوجه داك ال produit ديالي. donc هذه النقطة الاولانيه. في ال headline نعطي واحد l'offre اللي نشجع الناس باش انهم يكليكيو على ال lien ويدوزوا landing page، وديك الساعة landing page خصها تكمل ال conversion، تحول الزوار الى مشترين، باش نكونوا فاهمين على هذه القضيه. donc نقدر نزيد ما بين 4 حتى ل5 مثلا، نقولوا حنا 4 حتى ل5. ما نحاولش نكثر بزاف ديال les créas في نفس ال ad set، لان ال budget ديالي غيكون قليل وكل créative ما غتاخذش حقها مزيان كيف ما كنقولوا حنايا. وتقدر ميتا مثلا، راه كنا كنعرفوا هاد الامور شائعه، كانت ال créative اللي ما كتجيبش لك result كانت كتسباندي لك ال budget ديالك وما كاينش نتائج، وال créative اللي كتكون ناجحة وتجيب لك نتائج ما كتاخذش حقها كيف ما كنقولوا حنايا. donc ولهذا راقب انه مزيان، ولقى في دوك الاربعة ولا الخمسة اللي عندي هنا مثلا 2 3 4 5، نشوف انا مثلا عندي هذه خدامه وهذه خدامه نخليهم، هادو ما خدامينش ما كاينش نتائج غنقتلهم، باش داك ال budget باش يتكونسونطرا على هذوك les créatives اللي كيجيبوا لي ال result. ومنين نحاول عاوتاني ندخل فيهم des créatives، نصيب des créatives جدادين، ما نحتاجش نبدل، غنجي في نفس ال ad set غنشونجي les créatives اللي ما كانوش خدامين عندي وغنحطهم ونشوف واش غيعاونوا هذيك ال ad set باش انه يجيبوا لي des results مزيان. علاش؟ هاد ال ad set تكون توارمات وجابت نتائج وفهمات مزيان الناس اللي باغيين يشريو ال produit ديالك باش توجه لهم les créatives اللي انت عاونتيها بهم من جديد. donc نتمنى ان هادشي يكون واضح، حاولت انني نوضح لكم اكثر زعما باش ما نخبي عليكم حتى شي حاجه. راه الطريقة اللي كنخدم بها هي هذه، غير الانسان خصو يحل دماغه شوية ويحاول يبدع، لانه اي update حنا اللي كيخصنا نتعاملوا معاها، ماشي هي اللي خصها تتعامل معنا، وحنا اللي خصنا نتادابطاو معاها. donc نتمنى ان ال message يكون واضح، والله يسهل على الجميع، وما تنساونيش بالدعاوي ديالكم. ان شاء الله نحاول ما امكن باش انني نبارطاجي معكم فيديوهات جدادين. وكيف ما قلت، الناس اللي كيسولوا بزاف كيخلوا لي des commentaires في يوتيوب ولا في تيك توك، حاول انك دوز انستغرام تخلي لي message، اولا راه كندير ask question من الاحسن.